السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين، امين. ازيكم حبايبي اخواتي في الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هعمل لكم وصفه جديده، حاجه كده من المفضلات على قلبي، كده من اللي بحبها، الا وهي المكرونه بالبشاميل بالكبد والقوانص. طبعا الكل متعود ان هو بيعملها زي اللي هي زي النجريسكو باللحمه او الفراخ او اللحمه المفرومه. لا، انا بقى بحبها بالكبد والقوانص. بشتريها وبعملها بيها، او لو عندي او حد مديهالي انا بعمل بيها، سواء في دي او في الجلاش. بحبها جدا، بتبقى حشوها جميل. المهم انا عندي هنا كيلو كبد وقوانص، وهذا وربع كيلو جبنه موزاريلا، وعندي كيلو لبن، وكيلو اللهم ذكرني ما نسيت، كيلو مكرونه بالقلم. هعملها لكم بطريقه سهله جدا وسريعه ومنجزه. حتى البشاميل هنعمله بطريقه سهله جدا، اسمه بشاميل الخلاط. هوريكم الطريقه برضو دلوقتي. ممكن تعمليه من غير الخلاط لو عندك هاند بلندر يدوي، او بالمضرب اليدوي عادي. هنخش على الطريقه ونشوف هنعمل ايه. اول حاجه هنسوي الكبد والقوانص. اول حاجه هنعمل ايه بقى؟ عندنا بصلتين كبار، حوالي مثلا ممكن يكونوا وزنهم مثلا ربع كيلو. وعندنا قرن فلفل او قرنين على حسب ما انت عايزه، ولو عايزه تحطي قرن فلفل حراق حطي، دي للكبد والقوانص. وعندنا ايه كمان؟ وفلفل رومي وطماطم مبشوره، لو مش عندك ممكن معجون صلصه يعزز الطعم بس، وثوم مهروس او مطحون، وملح وفلفل وبهارات. ممكن لو ما عندكيش الفلفل الرومي تحطي فلفل عادي وخلاص، هو الفلفل بيعزز الطعم. ولو بتحبي حراق زي ما قلتلك حطي قرن شطه او قرن فلفل حراق. هنيجي بقى على الطريقه، هنشوف هنعمل ايه. في حله على النار حطينا البصلتين معاهم معلقتين سمنه كبار، والفلفل المتخرط سواء بقى الالوان او الحامي، وهنسيبهم لحد ما يتبالوا مع بعض. بعد ما تحسي انهم دبلوا هتحطي الملح. هبدا اجيب بقى احط الملح، وبعدين هحط الثوم، وهحط الطماطم المبشوره، واقلب برضو واخليهم يتبالوا شويه. هخلص وارجع لكم تاني. ده حطينا الثوم والملح والطماطم المبشوره اهي. بعد ما البصله دبلت وهنخليها تدبل وتاخد ايه صدمتها هي كمان. طبعا الملح انا زي ما قلت لك مبقيتكيش بملح، بكميه ملح. هتبقي بقى زي ما انت عايزه. بصوا الالوان شكلها حلو ازاي. طبعا لو في فلفل الوان كمان يا بقى، للاسف خلصان من عندي. هسيبهم يتبلوا وهحط عليهم معجون الطماطم بس ما يتبلوا شويه. هنا بعد ما دبلوا حطيت معجون الطماطم اهو عشان يعزز الطعم. اول ما احس انها خلاص كده كل الحاجه دبلت وامتزجت سوا، هنزل بقى بالقوانص الاول. دي حاجه بقى ما تخلي بالك منها، انت لازم تعملي القوانص الاول، علشان لو حطيتي الكبد مع القوانص الكبد طريه هتتهري منك. فانت القوانص بتاخد سوا شويه، فهننزل بالقوانص الاول. هوقف بس على ما انزل القوانص وارجع لكم تاني. حطينا كده القوانص اهي ماشي، وحطيت معاها شويه فلفل اسمر وشويه ميه صغيرين علشان بس تستوي فيه. لان يعني لو انت شايفه ان الخضار نزل ميه مش مستاهله ميه خلاص، بس انا حطيت علشان ايه تستوي كويس يعني وبسرعه. هو كده كده الخضار هينزل ميته، فانت لو مش عايزه تحطي ما تحطيش. بصوا الميه قد ايه اهي. هنسيبها بقى تستوي شويه، وبعد ما نتاكد انها استوت خدي واحده كده على ايدك وجربيها. بعد ما نتاكد انها استوت هتنزلي بقى بالكبده والبهارات بقى، وبهاراتك بقى وعيشي يعني بهارات قرفه اي حاجه. انا بحب عندي بهارات بتيجي من عند العطار بحطها لاي حاجه فيها القرفه. فانت لو مش عايزه تحطي ما تحطيش، يعني لو عندك البهارات دي القرفه بتعزز الطعم وبتديها ريحه جميله. بحطها على الكبد والقوانص على فكره، او على اللحمه. المهم هسيبها تستوي شويه وتتشرب الميه، وبعد كده هحط الكبد. لو لقيت الميه نقصت هحط لها شويه ميه تاني عشان تستوي. وبعد ما احط الكبده هنحط بهاراتنا كلها بقى، ملح،
بقيه الملح والفلفل والبهارات التانية اللي انت عايزاها، وسيبيها تستوي مع نفسها كده وتشرب ميتها. وبعد كده هرجع لكم بعد ما تكون استوت. خلي بالك مش تسقي عليها علشان بتلزق، يا اما تخليها على نار هاديه كده او متوسطه. يعني شوفوا زي ما انتم شايفين انا بقلب على طول علشان ما تلزقش. يعني هي لو اتسابت كده بتلاقيها رسبت في القاع بتاع الحله ولزقت. وعشان كده بقول لكم نعمل الكبده الاول، عشان كتر التقليب برضو هيخليها تستوي على طول. فالكبده مع صدمه السخونه اللي هتبقى هنا هتستوي بسرعه، مش هتطول زي الكبد زي القوانص. وانا مقطعاها لما باجي اجيبها واقطعها بفصل دي لوحدها، خلي بالكم، ودي لوحدها، يعني القوانص لوحدها والكبده لوحدها، عشان خاطر كده ان الكبد بتستوي اسرع من القوانص، فهتتهري والقوانص تكون لسه ما استوتش. هتتهري وتستوي يعني والقوانص لسه. دي عامه هتلاقوا لونها بدأ يغير، هي لسه بصوا محمره اهي، هتلاقوا لونها بدأ يغير وما استوتش، قصدي وغمقت كده واستوت. يلا بقى هخلص وارجع لكم تاني. بصوا انا هنا كده نزلت بالكبده وباقي البهارات والتوابل زي ما قلت لكم، وحطيت بقى نص كوبايه ميه او اقل، يعني على حسب زي ما قلت لكم ما هي تحتاج، وسبتها اهي. هسيبها بقى تستوي، مش هقلب فيها كتير عشان الكبده مش تتهري. في حين بقى ما تستوي ممكن وانتي بتعملي الكبد والقوانص تعملي البشاميل او تسلقي المكرونه، يعني عشان الوقت. تمام اهو. انا مش هعمل كده علشان اجيب لكم كل حاجه وهي بتستوي ايه لوحدها، عشان اوريكم يعني كل حاجه بتتعمل ازاي. هسيبها بقى اغطي عليها واسيبها الكبده تتشرب. بصوا الكبده اصلا مسافه ما اتحطت بصوا مسكت في نفسها ازاي، عشان زي ما قلت لكم هتاخد صدمه السخونه اللي في القوانص وهتستوي على طول اهي. انا هسيبها بقى تستوي مع نفسها واجهز انا للبشاميل والحاجه بتاعتي. بصوا دلوقتي احنا بنعمل بقى بشاميل الخلاط. زي ما قلت لكم البشاميل هيكون سريع. حطينا لتر لبن في التلاجة وعليها مثلثين جبنه نستو، ولو عندك قشطه ممكن تحطي عادي، انا اللبن ده بخيره فما حطيتش قشطه. اللهم صل على النبي 5 معالق سمنه مليانه او زبده اللي عندك، وكوبايه دقيق، وبيضايه بقى. السر هنا بقى في البيضايه بتزود قيمته الغذائيه وبتديله طعم مميز كده اهو. وده انا ما حمرتش دقيق في السمنه ولا حاجه ولا في الزبده، لا عملته كده، حطيته في الخلاط كله عشان يدوب. تمام. وبقى على النار اهو بقلب فيه. ده لتر لبن. في كمان الملح والفلفل، معلقه صغيره فلفل، والملح بقى زي ما انتم متعودين، انا ما بقيتش حد بنوع بالفلفل ولا السكر بالذات. شوفي انت بقى حدايه زي ما انت عايزه. وضربه في الخلاط بيساعد معاكي انه ما يتكتلش، ماشي. وانت برضو ايدك فيه على طول كده علشان ما يعملش تكتل وانت ايه هو على النار. فنعمل كده وهو بقى على النار اهو. هكون انا غاسله المكرونه ومولعه على هسلق المكرونه يعني، بس برضو ايدي في البشاميل لحد ما قوامه يبقى كريمي كده وتقيل، ويبقى زي المهلبيه كده او اتقل كمان. برضو انا حطيت جبنه كريمي، لو عايزه تحطي براحتك عادي، مش عايزه براحتك. والبيضه برضو اختياري يا جماعه، الحاجات دي اختياريه، الجبن والحاجات دي. هو اساس البشاميل لبن وبتاع وخلاص. وكمان ممكن تحطي واحده مرقه دجاج بتزود الطعم، او كوبايه شوربه لو عندك، بس بتشيلي قصادها كوبايه اللبن، كوبايه لبن. يعني هو لتر اللبن ده 5 معالق 5 كوبايات، وكل كوبايه لبن قصادها معلقه سمنه ومعلقه دقيق. بصوا بدا يتقل ازاي اهو. ادي كده البشاميل اهو، بصوا بدا يتقل اهو. ايدي فيه عشان ما يكلكعش. وفي نفس الوقت هنا برضو المكرونه حطيتها، هي تقريبا كيلو قصاد اللتر البشاميل، يعني انا بحب البشاميل يكون كتير. وحطيت معاها معلقه زيت ومعلقه ملح صغيره
وسبتها هتاخد ايه نص سلقه بس عشان مش تتعجن مني اهو. وادي البشاميل هنا اهو، ايدي فيه برضو لحد ما اوصل لدرجه القوام بتاعه اللي انا عايزاه. بصوا كده اهو. في ناس بتحبه جوسي كده سايل، وفي ناس بتحبه ماسك، اللي انت عايزاه. انا بحبه صراحه بين البنين، لا كده ولا كده، فهو كده بالنسبه لي كده خلاص اهو. كده زي ما انتم شايفين خلصنا البشاميل وسلقنا المكرونه. بصوا 3/4 سلقه او نص سلقه علشان ما تتعجنش بس اهي. هنيجي بقى نعمل ايه، نشوف احنا المفروض احنا كده عملنا القوانص والكبد، ونيجي بقى على مرحله المرحله الاخيره اللي هي ايه بقى، ايه رص الحاجه وتظبيطها. وعلشان الاهم من الشغل تظبيط الشغل، طلعت الطاجن البايركس. انا بحب البايركس في الحاجات اللي فيها حشو، بالذات المكرونه بالبشاميل، الكنافه بالمانجا، اللي هي الكيك جيلي، الحاجات اللي زي كده بيبقى شكلها حلو في الطواجن البايركس. هجهز الحاجه بقى وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. احنا كده بعد ما سوينا الهبد والقوانص والبشاميل والمكرونه، هنخش بقى على المرحله اللي بعد كده، وهي ان احنا هنجيب هنا من المكرونه نحطها في طبق، وناخد كبشه من البشاميل مع كل حبه مكرونه. انا بس يعني ممكن احطها مره واحده واحط البشاميل وراها، بس عايزه بقى ايه المكرونه كلها تاخد بشاميل، فانا هنزل حبه حبه واحط عليها ايه كبشه بشاميل كده، اطعمها بالبشاميل واقرب ده منها كده بس اهو كده، مش كتير يعني، هي بس ايه يا دوب ايه تطعم بيه كده. هعمل بقى الكميه كلها زي ما وريتكم كده حبه حبه وهرجع لكم تاني. بصوا كده انا حطيت حوالي 5 كبشات اهو. طبعا بتختلف من كبشه للتانية، يعني ممكن عندك كبشه كبيره كبشه صغيره عن بتاعتي. فبصوا بقت عامله ازاي، يعني مش معجونه قوي في البتاع ولا خفيفه قوي. تتشرب بس كده الصوص، هنسيبها شويه تتشربه، ونجيب بقى ايه، نجيب الطاجن البايركس ونشوف هنعمل ايه. يبقى انا كده حطيت دي اول حاجه واحطها على جنب اهي. جبنا الطاجن، هنشوف بقى هنعمل ايه. اول حاجه هنجيب كبشه بشاميل ونفردها ايه في القعريه كده او القاع بتاعها. البشاميل ده سهل جدا زي ما قلت لك، تقدري تعمليه في الخلاط او بالمضرب بايديكي على النار. انا جربته قبل كده في الخلاط وعلى النار عادي، كل حاجه دابت وزي اللي في الخلاط بالظبط. يعني لو مش عايزه تبهدلي ممكن تعملي برضو بالهاند بلندر او اللهم ذكرني ما نسيت، او بالمضرب اليدوي عادي اهو. ماشي يا بنات، يبقى احنا كده ايه حطينا ايه كبشه كبشتين براحتك يعني، انا عشان بس الطاجن بتاعي او الصينيه كبيره. هنعمل بقى ايه، هجيب شويه مكرونه وهعمل طبقه بسيطه منها كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هوزع ماشي تقريبا نص الكميه. عشان انا بعمل بس على الارض عامل صوت، فانا ممكن اعمل بايدي او بمعلقه عادي. المهم ان انا اعمل طبقه حلوه، ممكن نكتر تحت اكتر من فوق، يعني تحت ده بالذات عشان ايه هو الاساس، وعلشان الحشو ما ينزلش تحت. بعد ما حطينا طبقه المكرونه هنبدا بقى نحط الكبد والقوانص بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنوزعها برضو.
هي الكيلو تقريبا هياخد كيلو. بصوا بقى عشان في مقطع اتحذف مش عارفه ليه، وده اللي فيه البهاريز. المقطع بقى تكمله المقطع يعني ان انا كنت بوزع اللحمه، وقلت لكم ان الكيلو اللحمه كيلو المكرونه خد تقريبا كيلو اللحمه، وبعد ما حطيتها وزعت على وش اللحمه كبشتين بشاميل، وبعد كده حطيت باقي المكرونه يا جماعه، الباقي كله حطيته. وممكن تحطي موتزاريلا في الحشو لو عايزه، انا ما حطيتش لان انا حطيت على البشاميل، دي حاجه نسيت اقول لكم عليها، بس دي اختياري انا، يعني انا او ما قصدت ان انا ما اقولهاش عشان دي اختياري. وحطيت برضو معلقتين زبادي برضو، ده اختياري يا جماعه. ممكن الناس تقول عليه عك او كده، عك مش عك، اهو طالما الحاجه طعمها حلو عجباني خلاص مش مهم، انا راضيه يعني، ماليش دعوه براي حد، المهم الحاجه تكون كويسه وما تكونش طعمها وحش يعني او في حاجه. المهم انا رصيت وجيت وزعت الجبنه الموتزاريلا على الوش، ما حطيتش بيض، اكتفيت بالبيض اللي انا حطيته في في البشاميل، لان كده كده الوش هيتحمر، و فمش ليها لازمه يعني، لان انا حاطه جبنه موتزاريلا وكمان البشاميل هيحمر الوش، فانا شايفه ان ملهاش لازمه. فانا هروح كده خلصت اهو، حطيت طبقه المكرونه الاخيره عليها، كملت عليها بالبشاميل كله، لو حسيتيه كتير ما تحطيش. انا برضو يعني شوف كبرت، وحسيت ان كبرت المره دي عن ما كنت بعمل لي انا وجوزي، لان دلوقتي معانا طفل وكده بياكل وما شاء الله يعني، فكبرت الكميه برضو اللي الطاجن ما عملش. فان دي نصيحه برضو، ان انتي هاتي اكبر طاجن عندك، مش مهم يطلع مليان على اخره، بس المهم ما يسيحش يعني، مش لازم يبقى مليان عشان ما يدلقش منك ولا يسيح في الفرن. في ايه تاني عايزه اقول ايه تاني، لان ده مقطع 5 دقايق يا جماعه، مش عارفه فين. المهم دي الخلاصه، لو في حاجه تانية هصورها لكم واقولها لكم برضو لو افتكرتها، او هكتبها لكم على الشاشه. عايزه تحطي كميه البشاميل كلها حطي، انا تقريبا حطيتها الا حاجات بسيطه، اللحمه حطيتها كلها. المكرونه بالبشاميل من الاكل اللذيذ اللي الكل كبير وصغير بيحبه، وكل ما دخلتي فيها اطعمه او بالذات جبن كريمي او اي حاجه في على وش الجبن المبشوره زي الرومي او الموتزاريلا او البارميزان او الحاجات دي على وش المكرونه هيبقى كويس، والجبن الكريمي برضو في البشاميل هتبقى كويسه. انا تايهه خالص لاني زعلانه، الحاجتين يعني حصلوا لي النهارده، بس يلا الحمد لله. زي ما قلت لكم انا ما حطيتش بيض، اللي عايز يحط يحط يا جماعه عادي، وبعدين تحطي على وشه الجبنه الموتزاريلا. دي جبنه انا جايباها من الجيش، جبت ربع كيلو ب15 جنيه، قلت اجربها لان انا جربت كتير وقليل صراحه ما كانش كويس يعني، مش لقيت فيه المطه اللي انا عايزاه، فانا هجربها وهقول لكم برضو الجبنه طلعت كويسه ولا لا. هدخلها الفرن وهولع عليها الفرن من تحت، واحطها في الرف اللي في النص على درجه حراره 108، مش بتاخد سوا كتير. وبعد كده هبقى اولع الشوايه من فوق عشان بس تاخد وش تحمير. انا عايزه اوريكم بقى الحلويات من تحت، عشان كده انا حطاها في طاجن بايركس. بصوا الطبقات، طبقه بشاميل، طبقه لحمه او كبد وقوانص، وعليها طبقه بشاميل تاني، وعليها المكرونه وعليها بشاميل، وفي الاخر الجمال ده. هحطها في الفرن وارجع لكم تاني. بصوا بقى الجمال والحلاوه، طلعتها من الفرن وزي ما قلت لكم للاسف حصل اللي كنت متوقعاه، ان البشاميل كان كتير وقعد بقى ينزل مني في الفرن وكده. المهم يعني خير خير قدر الله مش هفعل. واللي كمان نشفت مني شويه الجبنه للاسف، مش عارفه ده انا عيب نوع الجبنه ولا ايه. انا بقى هقطعها دلوقتي، بس هظبطها كده ماشي. جوسي زي ما انا بحبها اهي ماشي. هنقسم دي كده خرطتين اهي. المفروض اصلا المكرونه بشاميل تبرد علشان الواحد يعرف يقطعها، لانها هتبقى سايحه.
لازم تبرد شويه، فانا لسه مطلعاها من الفرن، فمش هعرف ان انا اطلع لكم خرطه مثلا واوريها لكم على طبق او كده، هتبقى صعبه. فانا هسيبها تبرد شويه وارجع لكم تاني وانا مطلعاها. بصوا علشان انجز وننجز وقت التصوير يعني، هجرب اطلع حته كده اهي، بس هي لسه برضو طريه. بصوا عامله ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا عشان مش قطعتها كويس اهي. ده زي ما قلت لكم عشان لسه مولعه. بصوا بصوا بقى الكبد والقوانص، هوريكم حاجه. انا مش عارفه اصلا امسكها حتى اهي. بصوا محشيه كتير ازاي. يعني القطعه هحاول اطلع قطعه تانية. ادي الخرطه اهي طلعتها، بصوا شكلها اهي. وزي ما قلت لكم عشان لسه طريه، عشان لسه سخنه فهي طريه، بس ما شاء الله عليها لذيذه جدا. وطعمها واو يعني، والجبنه مش واو خالص لانها نشفت طلعت اي كلام، يا اما انا زودت عليها النار مش عارفه صراحه. بس بصوا شكلها حلو قوي اهي اهي. بصوا جميله جدا. بصوا طلعت جوسي زي ما انا بحبها اهي. فيها زي ما قلت لكم، عايزين تكتروا البشاميل براحتكم، عايزين تقللوه براحتكم برضو، عايزين تخلوه طري براحتكم، عايزين تخلوه جابس كده و يعني عايزه اقول لكم ايه، زي المهلبيه كده او اتقل كمان براحتكم برضو. ديكوا حريه الاختيار على زي ما انت بتحبيها. وادي الكبد والقوانص طعمها قطعه من اللحمه والله بمراحل يعني اهي. طبعا نوع الجبنه برضو كان هيفرق معاها. وادي شكلها، ادي شكلها من قدام، بصوا عامله ازاي وادي بعد ما استوت. ده طبعا اللي طلع زي ما قلت لكم على الوش اهو. ادي اهي الناحيه التانية اهي. طبعا مفيش حد ما بيحبش المكرونه بالبشاميل. الاسد الصغير بتاعي. وادي اهي بصوا عامله ازاي. واو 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 يعني. ممكن برضو تنفع تتعمل على فكره بالمكرونه الاسباجيتي على بعضها من غير ما تتهري. هبقى اعملها لكم مره ان شاء الله اهي. فيها سنه حراره. ودي حاجه نسيت اقول لكم عليها، ماما كانت بتعملها وانا اتعلمتها منها. كانت بتحط، هي ممكن على الاكل كله يعني مش شرط دي بس، رشه زنجبيل رشه زنجبيل. الزنجبيل بيبقى حار، فرشه الزنجبيل بقى بتعمل ايه، بتدي كده حراره خفيفه، وفي نفس الوقت الزنجبيل عشان فاحنا بنحطها بقى كده، لان مثلا مش بنحب نشربه او الطفل ما يحبش يشربه، فجوه الاكل مش هيبان طعمه. انت حطي يعني رشه تكاد لا تذكر او مش تخلي طعم الاكل حقار. المهم انا كده خلصت الفيديو بكل تكاته وحركاته، وهكتب لكم برده الطريقه وكل المقادير بالظبط في صندوق الوصف، وايه الاختياري اللي ينفع وايه اللي ما ينفع، يعني ايه الاختياري ينفع ما نحطوش وايه اللي لازم نحطه. اتمنى تكون الوصفه عجبتكم وتنور رضاكم. لو وصلتي معايا لحد هنا بقى مش تنسي تحطي لي لايك وتشتركي في القناه اول مره تشوفيني، وكومنت حلو منك وظريف، وفعلي زرار الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، وتحت امركم في اي استفسار في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، واستنوني في وصفه جديده. واحلى مكرونه بشاميل.